انا اللي تعلمت في هذه الحياة، ما تحاولوش مرة اخرى تبقاو تجمعوا الموضوع وتبغيو تسدوا القضية وتبغيو تسكتوا وتبغيو تقولوا هذه لا صافي نسكت حتى يسكتوا هما. لا، اللي جبدك جبدي له عينيه كاع، اللي يهضر عليك هضري عليه، اللي بغى الصداع جبدي له الصداع، جوج صداعات وثلاثة، وكبرها تصغار. ملي كتكبريها مزيان كتصغار، وملي كتبغي تصغريها كتبقى تكبر في قلبك وفي عقلك ونفسيا كتعذبي. انا لاحظت هذه بعدا مؤخرا منين وقعوا لي هاد المشاكل والناس اكثر من بحال تقريبا شهر وهما كيهضروا عليا يهضروا عليا يهضروا عليا، وانا كنحاول نسكت باش ما يزيدوش. صافي ما بغاش الصداع، ما بغاش المشاكل. كاين مشكل بيني وبين لبنى، ولكن ما بغاش نجبدوا اليوتيوب، ما بغاش، صافي باغا نسكت. ولكن منين بغيت نسكت و ما نهضرش عليه كنت كنتعذب نفسيا، حتى جاني اكتئاب. عمري حسيت باكتئاب حتى حسيت داك الايام. ولكن منين بديت كنهضر وكنهضر على حقي وانا كنحس بالراحة الى يومنا هذا، وانا كنحس بالراحة في قلبي الى يومنا هذا الحمد لله. ماشي غير انا، اي وحده كتشوف فيا هضري على حقك، هضري على حقك، ما عمرك تسكتي لشي واحد اللي يبغي يطيح من قيمتك ويطيح من كرامتك وزايد فيه وزايد فيه. هضري على حقك، ما عمرك تسكتي. علاش؟ الا سكتي المرة الاولى صافي جنيتي على راسك وقضيتي على راسك. انا تنصح اي وحده تتشوف فيا، ما عمرك تحسي بواحد باغي يحقرك وباغي يطيحك وباغي يطيحك من قيمتك في السوق، مع العلم انت سبقتي ليه. راه انا عامين بحرجت ديك السيدة لحياتنا، عامين وانا في اليوتيوب، انا سابقاك واخا كبيرة عليا وكلشي مع احتراماتي، ولكن باش تجي نشري البارح زعما تبغي ديري لي الرود وتاكليني، لا. انا صغري كامل ولحد الان مازال، راه ملي كانت عندي 14 عام ومازال معاكم. دابا درت 18، ملي كنت مازال برهوشه ما تنعرفش تنهضر هضره مسكده. وتجي دابا تبقاي زعما تقلبي عليا ناس كتبغيني منين كنت انا، منين وحده تتقول لي منين كنتي مازال صغيرة كنتبعك وهذا، عرفتي كي كنحس بواحد الفرحة واحد الحوايج زوينين. الربيب عمره ما يكون حبيب، الربيب عمره ما يكون حبيب. حتى انا راه تكون في عمري غير 19 ونص 20 كاع نكون عندي بيبي ان شاء الله، حيت انا ما ولاش نطول بزاف وراه كتكوني مازال صغيرة، حيت ماشي حيت عندك ولد ولا ولدتي صافي راك كبرتي. كاين هاد الحلمة حلمتها الليلة اللي كنا غنخرجوا منها، مثلا اخر ليلة غنباتوا في دارنا، لا غد ليه غادي نخرجوا. حلمت هاد الحلمة هادي وكنت كنتردد واش نقولها ولا ما نقولهاش. المهم حلمتها. اول حاجة حلمت بحال حلمت تخربيق في الاول، ولكن هو ها نتوما هو داكشي تخربيق، ولكن غنقول لكم واحد شنو فهمت. مثلا حنا عندنا كلاب في الدار، وداك الكلاب مربيينهم في الدار ومعنا في الدار وكلشي، وبحال كيبغيو ملي كنخرجوا كيبغيو يعضونا بحال هكا، وحنا كنحيدو بحال انا وعائلتي وكنحيدو رجلينا منهم بحال هكا. وواحد الساعة ما عرفتش كيفاش داك الحلم تحول حتى حلمت راسي انا واختي حتى شي واحد ما معانا، عندنا واحد الكاميو كبير عامر بالفاعي، زعما انا شوفوا ما كنقصت شي حاجة، ولكن انا كنعاود لكم اللي حلمته. واحد الكاميو كبير عامر بالفاعي، انا واختي كنحيدو داك الفاعي، كنحيدوهم حتى سالينا، حيدنا داك الفاعي كاملين. ودارت الايام بحال هكا صافي، حيدنا داكشي كامل وصفيناه ومشينا انا واختي. ودارت الايام وواحد الساعة وانا وياها راجعين حدا داك الكاميو بالضبط غير دايزين، وانا فاش كنطلع عينيا وداك الكاميو طويل هكا، كنطلع عينيا كنلقى واحد بحال الفعه ولا حنش ولا شي حاجة مازال كيطل، مازال زعما داك الرويس هكا كيدير بحال هكا كيطلع علينا وكنقول فاطمة زهره شوفي راه نسينا هذاك الفوق، راه نسيناه. وهي تقول لي نسيناه. وانا بحال كنت هازه واحد القباط بحال هذاك اللي كنهزو به الماكلة، قباط كنهزو به الماكلة، كنت هازاه في يدي وانا كندير له بحال هكا، كنهزو هكا من راسو وكيجيب لي الله بحال راني خنقتو، تحكمت فيه خنقتو ورميتو هو بداك القباط ديالو. فاش رميتو زدنا واحد شوية كندور وجهي كنلقاه مازال مقعد الراس، يعني ما تخنقش، قعد راسو عاوتاني. قلت لها فاطمة الزهراء سيري سيري قتليه، زيدي كملي عليه. فاش مشات هزت ديك القباط ويلاه كتحاول باش غادي تقتلو، وهو كيلكعها من هنايا، هو كيلكعها من هنايا وكدير داك اي هكا في الحلم. سمعتها تتغوت ورجعت عندها وصافي، بقات الحلمة في داك، كنحاول نبرد عليها وصافي بقات تما. الليلة اللي غادي نخرج من الدار ديالنا حلمت هاد الحلمة وصافي. انا اصلا ما كنتش غادي نقولها، غير دابا جالسة قلت راه نقولها لكم. راكم كتشوفوا مشاكل اللي عندي بلا ما نعاود لكم عليهم، كتشوفوا ظروفي كي دايرين، كلشي تيجي بشوية بشوية، ماشي كلشي دقه واحدة، كتجي دقه غير الموت. قسميتي عليا كندير هادي الله يسلمك. نتوما يا الرجال ما فيكم ثقة، كل واحد عنده كريشتو كيشبعها تهلا فيها. ماشي بنات بوكريشه، بنات بوكريشه كناكلو اختي 40 بيضة في الصباح، تناكلو الا ما كانش جمل في الطبلة ما تنتغداوش. البنات غادي نقول لكم واحد الحاجة اصلا اللي عليها درت لكم العنوان ديال الفيديو ديال هاد ال live هذا، وغادي نقول لكم هاد الخبر اللي زوين بزاف غادي يعجبكم، اللي نط عليه ضجه وشيطان الانس دمسوا القضية وحاولوا انهم صافي نسيو الموضوع وكل شيء، واخا حتى شي حاجة ما تتنسى. انا بعدا هذه ملاحظة كنلاحظها، هو ملي كيهاجموني انا بعدا بشي حاجة كيهاجموني بها وكنجاوبهم وكنجاوب جواب اللي مقنع، كيوليو شي يذكروها صافي، تولي كيناقشوهاش. وشحال من حاجة راه شحال من حوايج كيبقاو عليا كدا ما كدا وكنعطي ما صافي. ملي كيشوفوا عندي الحق وكيشوفوا راسهم ظالمين وتيضربوا واحد الطم بوحدها، هذه بوحدها تكفي. الحمد لله عارفه راسي على حق. المهم واحد الحاجة اللي تضمصات القضية وصافي ما بقاش صافي، يعني صافي ولاو كيتجبدوا مشاكل اخرى باش يتنسى هذا الموضوع هذا، ولكن انا بعدا ما تنساش، المهم البنات الخبر ديال هذا النهار هذا هو ام يوسف الفاسيه اللي هي جداتي. خرجت لكم داك الخبر في الاول ديال انها كتقسم الخلصة مع لبنى ياكو، قلت لكم راها تقطعت اللقطة الاولى، وفي اللقطة الثانية انا قلت لكم مأكده انه في المرة الثانية غير دارت بها، اما هكا عمدا تشوفها وتخليها راه impossible impossible impossible، مستحيل تشوفها هكا وتخلي داك اللقطة هكا كدوز. وفاش دازت لها وشافت الناس كيقولوا les commentaires، جات عند امي ما قالت لها دابا ارتاحيتي، دابا انتقمتي، دابا تهنيتي، زعما غير بالضحك. ودابا انت تقولي هاد الهضور هادو وتقولي ارتاحيتي وانتقمتي، في التالي ميمه وتبداي تشكي عليها وتبكي عليها وتقول لها يعني شي حوايج وشي سم داكشي لتحت لتحت خايب. هذه الاولى. ثاني حاجة ميمه فاش هضرات على حقها بان الناس على الاقل الحقيقة، بدات كتبان الصورة انه واحد كان كيبكي ويشكي وانا بوحدي وانا هو العكس. على الاقل كياخذ واحد 3000 درهم في الشهر، لان ماما ملي كتجيها 120 راه كتاخذ 3000 درهم في الشهر، ماما ملي كتجيها مليون غتاخذ 5000 درهم في الشهر، منين غتجيها 1000 درهم في الشهر تاخذ 500 درهم في الشهر. فهمتي؟ هذيك بوحدها ماشي سهلة، راها تقريبا نص في المصروف. واحد طالع كيبكي ويشكي وانا كنصرف بوحدي وانا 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 وانا، وملي كتبان الحقيقة علاش ما بغيتوش هاد الحقيقة وما تقبلتوهاش، ما تقبلتوش انها تبان. انا هذا هو اللي ما عجبنيش. المهم وما تقالش هاد القضية ديال انني كنقسم مع ميمه، وميمه اللي كتخدم على ولدها في الحبس، وميمه اللي ما كيبقى لهاش حتى باش تكمل الشهر صافي كتحبس وكدار 100 درهم هنا 100 درهم هنا 100 درهم هنا، كتبقى 100 درهم كتقسم 100 درهم كتولي 50 درهم 50 درهم، يعني درهم ما تيزهقش، درهم وحده تتزهقش. فانا من بعد هذا المشكل هذا اللي طرا وكل شيء قلت لها ميمه هذا القسم هذا كامل علاياش مثلا، صافي قلت لها ميمه انا غادي يعني هذا هو القرار اللي خدينا. قلت لها ميمه انا اللي غادي نتكلف لك بالقناة ديالك، انا اللي غادي نهز لك قناتك ونتكلف لك بها من الاول حتى للتالي على ما يخرج يوسف ان شاء الله. شحال باقي ليوسف؟ 6 شهور. باقي ليوسف ان شاء الله باذن الله 6 شهور حابسه، وانا غادي نهز ان شاء الله القناة ديال الميمه على ما يخرج يوسف من السجن، الله يخرجو بخير وعلى خير. نهزها لها، نصوب لها اشهارات، نصوب لها عناوين، نحط لها فيديوهات، داكشي اللي كيدار باش ما تعطل على حتى شي واحد. لانه فاش كان با هنا كان خدام مع ماما من القلب وبدون مقابل، وبالعكس كان مثلا يوكلها ويشربها ويتهلا فيها، وفليساتها تبقى عندها، ويخدم معاها في القناة وفليساتها تبقى عندها، فهمتي؟ يطلق سراحو، لا يطلق سراحو، لانه خلى واحد الفراغ كبير. حنا ما قلناش داكشي اللي كان كيدير ولدها ديرو مع عروستها، ولكن حيت راه ولدها ما يعوضو حتى واحد، ولكن حشومه لانه عندها ولدها في السجن كتصرف عليه، وراكم عارفين نتوما المصاريف في السجن ماشي سهلة، وخلصتها قليله، شحال في الشهر، قليله بزاف. يعني راه تصور 2000 درهم قليله، شنو غيبقى لها؟ راه خصها 2000 درهم غير يوسف، هي هذيك كتبقى المسكينة والو. والاتهامات انت عندك الملايين، عندها، ولكن راه عند با سلفتهم، كانت عندها 2 المليون، عطاتها غرامة في داكشي ديال يوسف مسكين الله يطلق سراحو، حيت تحكمت ليه المحكمة بواحد الغرامة خلصتها له 2,040,000 ريال. يعني هذيك مشات لا هضره عليها، حكمت له المحكمة ب 2,040,000 ريال. ايوا شنو غيبقى لها هاد السيدة؟ 6 المليون كيسالها الهبة صافي، يعني فلوسها تفرتكت، فرقه عندها الفلوس كانت عندها، دابا بحال عندها 6 المليون عند با فاش يخرج يعطيها، اما دابا حاليا مسكينه ما عندها والو. انا عارفه المهم اللي كاين، انا عارفه اللي كاين. ايوا شكرا على 8000 الناس اللي معايا في ال live، تبارك الله 8280 تبارك الله. توحشوك، شحال ما درتي ال live؟ شحال هادي ما درت ال live؟ غنيو يا غنيو وانتوما غنيو. ايوا.